السلام عليكم. خلينا نفترض انك عايز تعمل فيلم. يا عم انا مش عايز اعمل حاجه يا صاحبي انا بقول افتراض، اسمع وبعد كده ابقى اتكلم، يعني ما تبوظش الفيديو من اولها. المهم افترضنا ان انت عايز تعمل فيلم. دلوقتي انت محتاج ايه علشان تعمل الفيلم ده؟ انت محتاج مبدئيا منتج ينتج لك الفيلم، وبعد كده بقى تدور على السيناريو والحوار والمخرج وطاقم العمل بقى، المصورين وبتوع المونتاج والكومبارسات والممثلين، ليله كبيره قوي يعني. طبعا انت دلوقتي فقدت الامل. يا عم انا ما فقدتش حاجه، انت اللي افترضت ان انا عايز اعمل فيلم وافترضت ان انا فقدت الامل. انت اللي عندك مشكله. يا عم قلت لك جارين، بالله عليك جارين. استغفر الله العظيم يا رب. وبعدين بقى في البلاوي اللي بتتحدف علينا دي اخلص يا عم. انا عايزك بقى ما تفقدش الامل، لان انا جايب لك الحل. انت محتاج 3 حاجات بالظبط: موبايل، برنامج تيك توك، كارت فكه ب 10 جنيه، واختياري 2 صحابك، لان انت لو ما عندكش صحاب ممكن تعمل انت ادوار كل الناس في الفيلم عادي. فانت لو معاك الحاجات دي ارمي كل الكلام اللي انا قلته في الاول ده في الزباله. وحاجه مهمه علشان تنجح في المجال ده لازم يكون ليك ستايل معين. يعني في مثلا اللي بيحزق، وفي الدراما اللي بيعيط، وفي الاكشن. انا هطلع من هنا من غير ما اموت حد، مش هكمل كلامي. انا هطلع من هنا من غير ما اموت لك حد. وفي الرومانسي. بحبك يا صاحبي من وانا لسه بحبي. وفي بقى حاجه انا مش فاهمها، يعني لو حد عارف ده يتصنف ايه يبقى يقول لنا في الكومنتات، لان بصراحه انا مش عارف يعني ايه اللي بيحصل قدامي ده. وفي اللي من فرط موهبته بيموت في اللايفات. كيف انت يعني عاوز تبوظ شرع ربنا؟ وفي بقى الاسطوره اللي بينصر الضعيف وبيجيب حق الغلبان وبيعطف على الفقير وبينتقم من الظالم وبينصر المظلوم رغم ان هو راجل غلبان وشقيان وتعبان. معايا ومعاكو الراجل اللي الجدعنه نفسها اقرت له ان هو اجدع منها، والرجوله نفسها اقرت له ان هو ارجل منها، والشهامه نفسها اقرت له ان هو اشهم منها. معايا ومعاكو ابن الحلال اللي مفيش في بلدك اجدع منه. معايا ومعاكو محمود موسيقى. انا بوري مكان الناس ديت، وانا اوعدك ان حقك دوت هجيبه لك دلوقتي، عشان هم كده خدوا اللعب واولهم لما انا اروح لهم. جالك قلب تمشي واحد غلبان هو واخوه من العربيه بتاعته، الناس بتاعت اتاوه خدوا منك العربيه في المنطقه هنا؟ متاكد؟ يظهر ان هم لسه ما قابلوش مزيكا المحبوب. انا لاجي معاك اجيب لك حق البطيخه بزياده. الناس دي انا لو شفتها اسحبهم انا معايا. انا بقى معايا وريني الناس دي فين وانا اوريك اللي هيحصل النهارده. الاثنين دول نصابين وانا عارف كل النصابين اللي في المنطقه هنا. تعالى وانا اوريك ان النصابين دول ضحكوا عليك ولا لا. يلا بينا. على الله انا ماشي فيها كده، على الله على الله على الله انا ماشي فيها كده، على الله. احب اجيبها وهي طايره اخش في الحته واقعه 1 2 3 4 هات الشله واسمع انتوا هلسه شويه شفتها بايظه رجعنا الحقيقي دي الحقيقه. عم مزيكا ثانيه اطول من فرج ايفل، حطيت على الوحش عديت الليفل. ازيكم يا جماعه؟ معاكم يوسف هنا يا وجوه، شاب عادي وعاصي ولكن بحاول استغل الكوميديا في الامر بالمعروف والنهي عن المنكر. والنهارده احنا جايين نتفرج على ارجل واجدع واحد في الدوله. فلو انت مهتم يا ريت تعمل سبسكرايب دلوقتي علشان عايزين نوصل 30000 مشترك في اقرب وقت. ولو ما فيهاش رخامه مني يعني اتمنى تعمل لايك علشان عايزين نوصل الفيديو ده 2000 لايك. وصلي على سيدنا محمد عليه افضل الصلاه والسلام، وادعي لاخواتنا ربنا رب ينصرهم ويقويهم ويرحم شهيدهم. ولو انت ما صليتش المغرب او اي فرض من فروض ربنا قوم صلي، لان طبعا مش محتاج اقول لك ان الصلاه دي اهم مني ومن الفيديو بتاعي ومن اي حاجه انت بتعملها في حياتك عامه. فبطل كسل وقوم صلي. ولو انت مصلي يلا بينا نبدا الفيديو. ايه ده؟ الواد الشحات ده تاني؟ هو ايه يا عم في ايه؟ ده اقل شرير في العالم ده يا جدعان، يعني في مارفل وفي دي سي، ده بقى عالم جديد اسمه الاي جي. الراجل ده بقى الشرير ليفل 1، يعني ده مش حاجه فاهم، يعني ده عشان تعرف بس قد ايه العالم ده يعني قوي وخطير. هو ايه يا عم في ايه؟ انت بتعمل نفسك بقى بتصلي عشان تسرق المحل. انا بقى خليك تحرم تيجي هنا تاني. ايه ده؟ ثانيه واحده بس يا جدعان، ده ايه اللي على وشك ده؟ مزيكا؟ ده زفت ده ولا انت مورنش دقنك ولا دي وحمه ولا ايه يا مزيكا؟ عليكم ورحمه الله. السلام عليكم ورحمه الله. لا بجد والله عايز اعرف ايه ده يا جدعان. يعني خلينا مثلا نفترض انك اتمرمخت في الطين يا سيدي، انت مش كنت بتصلي؟ يعني اتوضيت وغسلت وشك، ازاي بقى هو ثابت على وشك؟ ما هو الحل الوحيد ان هي تبقى وحمه، بس انا اول مره في حياتي اشوف وحمه دبل على الخدين. ليه كده بس يا باشا؟ انا ما عزيتكش في حاجه، بتطلع عليا ميه وانا قاعد بصلي. يا حبيبي انت فين على قد حالك وانا غني ومش عايزك تقعد قدام المحل بتاعي. اتكل على الله. يا اسطى انت بتزعق بالحزقه دي ليه؟ بتزعق له عادي، بلاش تحزق كده عشان ما يتقلكش عرق. الموضوع مش مستاهل كل ده. ماشي يا باشا عندك حق، مش هقف هنا تاني. وطالما انت زي ما قلت ان انت غني وانا فقير، عشان فقير بتعمل معايا كده يا باشا؟ هو كده يا روح امك، وانت كده شكلك مش عاجبني. يا عم انت لسه بتبص على الارض ليه؟ الراجل واقف، انت كمان احول، يعني بتزعق لواحد ما انتش شايفه. شوف هو بيبص فين ومزيكا واقف فين. حتى كمان لما كان بيرش ميه رش في حته والميه راحت في حته تانية، فاهم؟ هو هيطلع في الاخر مثلا اعمى بعد كل ده. عايزك تفهم حاجه واحده بس، الغني ما بيفضلش طول عمره غني، والفقير ما بيفضلش طول عمره فقير. انا همشي يا باشا.
انا بس عايز اعرف هو ايه الغنى في ان هو يبقى عنده محل متر في متر وهتلاقيه كمان شغال فيه ما هوش بتاعه؟ يعني ايه الغنى اصلا في حاجه زي كده؟ الواد بيزعق له وبيشحته بيقول له انا غني وانت فقير، تحس ان هو من عيله صويرس ما هوش شحات زينا يعني. ايه يا اخويا اللي انت طلبتها عامله 80 جنيه؟ ما تمشيش 60 يا اخويا؟ لا يا اخويا ما تمشيش 60 ولا 50. بقول لك ايه، مفيش بيع يا قلبي، اتكل على الله. طب يا ثروت اجي لك وقت تاني يكون مزاجك رايق فيها. هو انت بتكلم الناس كده ليه اصلا؟ زبون رخم، اعمل له ايه؟ موجود في داهيه. لا تكلم الزباين بادب، هو مش شغالين عند حضرتك. دي بقى هتلاقيها صاحبه المحل وهو شغال عندها عادي على الهليله اللي هو عاملها دي كلها. انتوا متخيلين هو بيعمل ايه مع الناس وهو اصلا شغال في محل عادي بالاجره؟ تخيل بقى ده لو مسك منصب هيدوس على الناس حرفيا. يعني ده لو عنده باترينه سجاير هيولع في الناس في الشارع ويقول لك ده حقي اصل انا غني وانتوا فقراء. بحبك وقلبي رايدك. لا انت ما بتحبنيش، انت بتحب فلوسي والفلوس اللي ورثها من ابويا. بلاش قرف. كتكنيله فاكرني بحبها ايه؟ يا ابني انت في ايه يا ابني؟ انت بجمله الابتلاءات اللي عندك يعني عندك زهايمر كمان؟ ما لسه ماسكاك مهزقاك وقايله ان انت بتحبها عشان خاطر فلوسها، يعني هي كشفاك. ما انتش ضحك عليها يعني ولا حاجه. انا كل همي العقد. الالماس ده طبعا اي حد عنده عقد الماظ ما بيخبوش في خزنه تحت الارض مثلا، لا بيخبيه في درج في محل كده في نص الشارع عادي. اصل ده حته عقد الماظ يعني مش موضوع. وبعدين يا راجل يا مفتري ده منظر عقد الماظ يا شيخ اتقي الله. لو بقى في جيبي وهيجي رز عالمي عالمي. الواد ده شريكك؟ لا يا سعاده الباشا، اصيل يا فالنتين. انا كنت طمعان في 300 جنيه اللي معايا. ايه النتانه اللي انت فيها دي ياض؟ يا رب انا واحد من عبادك بناديك يا رب، يا رب ريحني من اللي بيحصل فيا ده يا رب، وقف لي ولاد الحلال وابعد عني ولاد الحرام يا رب. شوف يا اخي سبحان الله سرعه الاستجابه. ولاد الحلال جم في ثانيه، هتديله فلوس وتشغله معاها وتكتب له نص المحل باسمه وتديله العقد الالماظ هديه. اصل في العالم ده يا جماعه مفيش حاجه وسط، يعني الخير اوفر قوي والشر اوفر قوي، مفيش حاجه في النص. عارف احلى حاجه فيك ايه؟ احلى حاجه فيا يا ست هاني انك على طول بتصلي. المصليه مش بتفرق ايدك. الحمد لله ست هاني، انا على طول بمشي بالمصليه عشان ربنا بينادي علينا في اذانه وانا بستجيب له على طول، وفي اي حته بصلي. اللهم قوي ايمانك يا سيدي. بس هو انت ما بتصليش في المسجد ليه؟ هو انت ما تعرفش قيمه الصلاه في المسجد يا مزيكا؟ ما تعرفش ان الصلاه في المسجد اجرها اعظم بكتير من انك تصلي في الشارع او تصلي في بيتكم؟ يا ناصح ايه يا اسطى النصيحه اللي انت فيها دي يا اسطى؟ ايه الحلاوه دي؟ ده اعظم تجسس وتخفي في الدراما التيكتوكيه. بس انا مش بشكك في نزاهتكم والله يا جماعه يعني، بس يعني عندي سؤال، هي الفنانه ازاي ما شافتوش؟ ده لو قصد انها تشوفه مش هيطلع لها كده والله. ودي كانت واقفه مع الواد الشحات ده ليه؟ يا نهار ازرق، لا يكون حكى لي انا عملت فيه امبارح لما راح اشوفها. ايه يا شباب انتوا مصطبحين ولا ايه؟ يعني هي الفنانه عدت من قدام المحل وبعد كده هو قال لك اما اروح اشوفها ومشى وراها، وسايبين المحل فاضي وهو فيه العقد الالماظ، وبعد كده الشوط اللي بعده على طول الفنانه كانت داخله المحل. فده فرع تاني ده يعني، ولا انتوا لفيتوا لفه ورجعتوا تاني ولا ايه؟ ده الواقع والمنطق والمصداقيه قاعدين بيبكوا في الزاويه. لا يكون حكى لي انا عملت فيه امبارح. يا اسطى ممكن تخف مخدرات شويه؟ لان الحوار كله اصلا حصل في نفس الساعه، لان هي لما سابتك ومشت خرجت قابلته واتكلمت معاه وانت خرجت بصيت عليهم. يعني انت ايه الخمس دقايق اللي هي خرجت فيهم دول انت نمت صحيت فكرت نفسك في يوم جديد؟ بقول لك يا ست هاني، تقدري تقولي لي انت كنت واقفه مع الواد الشحات ده بتعملي ايه؟ وانت مالك؟ هو ايه اللي انت مالك؟ انا ابن عمك وليا حق عليكي. على فكره اللي انت عملته معاه ده اكبر غلط، واقول لك على حاجه، انا هجيبه يشتغل هنا. هتجيبيه ايه؟ يشتغل هنا. الله برافو. عارفين يا جماعه الواد ده بيفكرني بالمسلسل بتاع قصص الانبياء اللي هو كان بالصلصال ده، بيتحرك زي الشخصيات اللي فيه. انا مش عارف بيعمل كده ليه. أهلا بسادة قريش وسادة مكة، تفضلوا تفضلوا، مرحبا بسيدي أبي لهب. بس يا بابا. السلام عليكم يا ست هاني. عليكم السلام ورحمه الله وبركاته. تعالى يا مزيكا. ايه ده؟ الشكل ده انا بشبع عليه. الواد ده يا اما كفيف يا اما الاستروكس اللي بيشربه ده مضروب، عشان ده يا ابني انت لسه شحته من 3 دقايق، يعني هو بس غسل وشه. وده ولاد الشحات؟ ماشي يا ست هاني. انت ده شحات يا واقف مكانك. يجي فينا ست اتجننتي ولا ايه؟ وانت بتزعق ليه اصلا؟ وانت مالك؟ يخصك في ايه؟ كلمتي انا تمشي هنا. الشحات ده يجي يشتغل هنا؟ انت اتجننتي ولا ايه؟ بقول لك ايه، انا هو في المحل. ما تخلينيش اخد قرار انا مش عايزه اعمله دلوقتي. انا اقول هنا مين يخش ومين ما يخشش، انت ليك تشتغل وبس. يا ابني انت محدش طايقك في الفيلم ده خالص. طب ما تسرق العقد وتمشي، يعني انت ايه اللي منعك؟ ما حتى الدرج اللي فيه العقد ما هوش مقفول مثلا بقفل ولا بمفتاح، يعني عادي انت كنت ماسكه من 3 ثواني، يعني ممكن تاخده وتتكل على الله تطلع بره البلد خالص. ادخل يا مزيكا. خلاص يا ست هاني، انا شكلي عملت لك مشاكل كتير، انا هروح
وعدى عليك وقت يا تاني. عم خلص يا عم، يا عم خلص يا عم، احنا عارفين اللي فيها وانت لاقي تاكل. وبعدين انت شلت الورنيش اللي كان على وشك ازاي؟ يعني هي الفلوس اللي اديتها لك عشان تشتري بيها هدوم نضفت لك وشك من الورنيش، لكن الوضوء ما نضفلكش وشك؟ ولا انتوا عندكم الورنيش اللي على الخدود ده رمز للشحاتين؟ ما هو حقي تجيبي ناس شحاته تشتغل في المحل، ما هو المحل بتاعي. انا اروح اشرب كوبايه قهوه عشان انا اتعكننت ماشي، وانت اشتغل بضمير هنا ماشي. يا ابني وانت مالكش كبير يا ابني في البلد دي يا ابني، ما هو لو بالصدفه احنا بنعرف نزهق برضه، ما انت فيكش قلم، ما تقعدش تمثل. ايه ده؟ امال هو بيعمل ايه؟ انا اسف انت فعلا بتمثل، انا اللي غبي. معلش يا اسطى ما تزعلش. بنت عمي جايبه واحد شحات من الشارع بتشغله عندنا في المحل، وده حرامي ممكن ينتش العقد الالماظ اللي انا عيني عليه. يعني هو حرامي وانت اللي شيخ منصر؟ ما انت عايز تسرق العقد برضه، ما انت برضه حرامي يا ابني. هو انت مفكر ان عشانها بنت عمك حلال تسرقها عادي؟ مش بنت عمك ديت صاحبه المحل وانت بتحبها؟ يا عم احب ايه؟ انت مجنون؟ ده انا بحب فلوسها، عيني على العقد الالماظ، ما انا شغال هنا ليه؟ يا عم ما انت كان زمانك سرقته من زمان، ما كان قدامك، ما هو كان قدامك في الدرج وانت كنت ماسكه، ما سرقتوش ليه؟ احمد انت هتشلنا على فكره، يعني نصيحه من اخ والله، الكار ده مش كارك، كار التمثيل ده مش بتاعك. طب بقول لك ايه، انا عندي حل، هخش اعمل نفسي زبون وابدل العقد الالماظ بالعقد الفضي. وده هتعملها ازاي انا يا عم الساحر؟ هو انت فكر يا ابني ان ده محل مجوهرات؟ ده محل موبايلات، يعني مش هيبقوا عارضينهولك كده، هو حاطينه وعاينينه في الدرج، هتخش جوه وتاخده من الدرج وتبدله ازاي؟ يا ابني ليه؟ فكره جهنميه، بس اهم حاجه العقد الفالصو يكون في جيب الشحات عشان يبان ان هو اللي خده، والعقد الاصلي بتاعنا احنا. تمام؟ خليك هنا، هخش اظبط لك الدنيا وانت تبقى تيجي ماشي. الواد عروق رقبته بقت عامله زي جذور الشجر، فاهم؟ رقبته كلها بقت عروق من كتر الحزن. والله يا عم انا خايف عروقك دي تطق، يعني اللي فاهمك ان التمثيل كده ظلمك، والله مصيبه لك تكون مفكر انك عامل اداء بقى وممثل جامد وكده. السلام عليكم. وعليكم السلام ورحمه الله وبركاته. وامرنا يا باشا، اجيب لك ايه؟ الهاند فري اللي اخر المحل ده يا باشا. ماشي يا باشا، العندي في اللي جوه المحل ده، ثواني بس وهجيبه لك. الحمد لله. ده انت بتعمل ايه يا معلم؟ انت بتعمل ايه؟ ده محل متر في متر، ده انت لو اتنفست هيشوفك داخل جوه وهتفتح الدرج، انت يا عم مجنون. احمد قال لي ان العقد هنا. ايوه هو ده العقد. هاخد بقى العقد الاصلي واحط له العقد الفالصو. وطي صوتك ليه يا عم؟ انت موطي صوتك ليه؟ الله في ايه؟ انا مش عارف انت موطي صوتك ليه يا معلم، ما اتكلم براحتك يا باشا، ما حدش سامعك، اصل احنا في مول. عايز ايه مزيكا؟ والله يا ست هي الست هانم هنا كمان، هو محدش شايفه؟ هو ايه لابس طاقية لخفة ولا ايه؟ بسم الله الرحمن الرحيم، وجعلنا بين ايديهم سدا ومخلفين سدا فاخشوناهم فهم لا يبصرون. هناك ماشي يا ست هانم، هو ده هاخده اديهولك. ده مش هاند فري، استنى. امال انا دي سكرينات ده هاند فري هناك اهو. ماشي يا ست هانم، اتفضل يا باشا العندي بتاعه. بصوا يا جدعان، هو الموضوع خطوتين حرفيا، يعني الشازلونج بتاع الازاز ده ما فيش، ما يجيبش المتر، فاهم؟ والواد دخل وسرق البتاع، والفنانه كانت بتبص ناحيه الباب وما حدش خد باله، ما حدش شايفه، الواد لابس طاقية اللخفة بجد. لا مش هو ده اللي انا عايزه. امال انا معلش يا باشا، هات كده لو كده. ده ايوه. طب ثانيه واحده يا باشا. المشكله ان هم عمالين يبعتوا لايكات لبعض، وهو اصلا في كاميرا، يعني الكاميرا جايبه كل حاجه، يعني اللايكات ده هيبعتوها لبعض في السجن وهم لابسين الازرق كده في الزنزانه. وبعدين هي صاحبه المحل فين؟ قاعده تلعب بابجي يعني ولا ايه؟ ماشي قاعده على الكاميرات ليه؟ يعني اي صاحب محل في الدنيا بيبقى قاعد بيتفرج على الناس في الكاميرات، معروفه. اتفضل يا باشا. ماشي ده حسابه 100 جنيه. 100 جنيه؟ ايه ده؟ انا فلوسي اتسرقت. انت اللي سرقت الفلوس يا حرامي. فلوس ايه يا عم؟ انت اللي سرقت الفلوس. ده ايه ده بقى؟ يعني ده ايه ده؟ يعني انت حرامي وغبي كمان؟ هيسرقك ازاي؟ يعني هيسرقك ازاي؟ الحاله الوحيده اللي تخليني اصدق ان هو سرقك ان هو مثلا لوفي، يعني مد ايده بقى في جيبك ومن مكانه كده وسرق الفلوس، لا غير كده انت مستحيل يسرقك يعني. يا عم انا ده وعيد. لا انت اللي سرقت الفلوس. في ايه يا استاذ؟ انت بتزعق ليه؟ هو ايه اللي بيزعق ليه؟ الراجل اتسرق منه فلوس في المحل عندنا، يبقى المفروض حقه ايه؟ يرجع، يعني كل واحد في المحل يتفتش، واول واحد هيتفتش انت عارفه مين؟ الشحات اللي انت جايباه من. يا ابني والله انت صعبان عليا، اقسم بالله انا زوري وحنجرتي تعبولك، يعني خلاص ما انتش تحزق بقى، كفايه. هو انت صوتي؟ انا ضاع مني 10000 جنيه، اجيبهم منين؟ يعني انت بذمتك انت ماشي ب 10000 جنيه؟ ده انت داخل تشتري هاند فري ب 50 جنيه، هتمثل؟ يعني انا ممكن اصدق ان هو مط ايده وحطها في جيبك وسرق ال 30 جنيه اللي حيلتك، لكن ان يبقى انت معاك 10000 جنيه دي مستحيل اصدقها. حاجه يا باشا. اوه العقد اللي ب 20 مليون جنيه. 20 مليون جنيه؟ صدقتهم بالله انتوا لو شاريينه باكتر من 150 جنيه يبقى انتوا مضحوك عليكم فيكم. ايه مضحوك عليكم فيه؟ بقول لك ايه، الشحات ده لازم يرجع مكانه تاني بره. ما تتكلمش عليه كده، وانت اللي هتطلع بره. ايه اطلع بره؟ انت بتطلعيني انا عشان خاطر الشحات ده؟ انت يا عم انت روح دلوقتي اعمل محضر بفلوسك اللي اتسرقت، وانت مش هتشوف وشي في المحل ده تاني. سلام.
ليه كده بس يا ست هاني؟ انا مصدقاك يا مزيكا وعارفه ان انت ما تعملش حاجه زي دي. جبت ثقتك فيه بقى منين يا استاذه؟ يعني انت لسه عارفاه من ساعه، جايباه من الشارع حرفيا، ما تعرفيش عنه اي حاجه. ايه الثقه العمياء اللي انت بتثقيها فيه دي؟ يعني انتوا حتى الحاجه الوحيده اللي تقدروا ان انتوا تخلوها واقعيه مش عايزينها تبقى واقعيه. يعني هي مثلا لو قالت انا شفتك في الكاميرات وانت بتحط له العقد في جيبه وكلام من ده بعد ما سرقته، واحنا عمي وما شفناكش وانت بتسرق، ما دي سهله يعني دي واقعيه وسهله وبسيطه وملمومه. هو انتوا يعني لازم تعملوا كل حاجه خارج العقل والمنطق؟ ربنا يخليك يا ست هاني، وثقتك ديت انا دايما هفضل عند حسن ظني، بس انا عايزك تعملي حاجه تطمني على العقد بتاعك دوت، عشان طالما هم عملوا كده يبقى عملوا حاجه في العقد بتاعك. عندك حق يا مزيكا، العقد بتاعي ما كانش مطفي بالمنظر ده. ابص على الختم كده، استنى. العقد ده مزيف، ده مش حقيقي. على اساس يعني اللي كان موجود كان حقيقي؟ ما كله فالصو في فالصو، ده هو اصلا نفس العقد يعني ما كانش معاكم فلوس تقريبا تجيبوا واحد تاني. ايه مزيف؟ يا نهار العقد ابيض. التاني ب 20 مليون جنيه. طب هتعملي يا ست هاني؟ يا ست هاني كده الجزء الاول خلص يا جماعه، بقالنا ربع ساعه بنتفرج على الجزء الاول بس. الفيلم ده يا جماعه معمول منه 3 اجزاء والرابع لسه جاي في السكه. يعني تقريبا مزيكا بيتعامل مع نفسه على انه كيانو ريفز، فاهم؟ بيعمل 4 اجزاء من كل حاجه، ماتريكس بقى وجون ويك وبتاع. فالفيديو ده يا جماعه لو وصل 2000 لايك ان شاء الله هعمل لكم بقيه الاجزاء، وبالمره يكون الجزء الرابع نزل، يا رب بس يكون اخر جزء. وبس كده يا جماعه، اتمنى الفيديو يكون عجبكم، واتمنى تشاركوني رايكم تحت في الكومنتات يعني في الفيديو لو عجبكم. يعني فيديو بسيط لايت كوميدي كده، نبعد شويه عن جو الخناقات اللي احنا عاملينه في القناه. والفيديو اللي فات يا جماعه انا اللي مسحته لان حصل فيه مشاكل، بس ما تقلقوش هنعمل فيديو تاني اقوى منه بكتير، هيعجب الاخ حسام باذن الله وهيعجبكم. فتاكد انك عامل سبسكرايب في القناه علشان يوصلك كل فيديوهاتنا الجديده. صحيح يا جماعه، بمناسبه السبسكرايب والاشتراك وكده، اشتركوا في قناتي التانيه بنزل عليها فيديوهاتنا القديمه، لسه منزل عليها فيديو من ايقونات القناه زمان، فيديو ميجو وبنت الباشا، روحوا اتفرجوا عليه. ولو انت من الجامدين اللي بيوصلوا معايا لاخر الفيديو انزل قول لي في الكومنتات الماده شده يا جو وانا هقول لك خلصانه. وبس كده يا سيدي، اشوفك الفيديو الجاي على خير باذن الله. سلام. إيش معنى الكوري؟ لأنه ترند. مع احترامي لك يا فضيلة الشيخ، يا أيها اليوتيوبر المحترم، بطل في عندكم محتوى. طب ما ده طبيعي يا معلم، يعني أنا شايف قدامي حاجة مشهورة وطالعة ترند وهي أصلا كلها حرام في حرام، الطبيعي إن أنا أتكلم عنها أصلا، يعني ده أنا لازم أتكلم عنها. وبعدين هو مين قالك إن محدش يتكلم عن الأغاني التانية اللي هي بقى المصرية والعربية اللي ممنوعة من العرض واليوتيوب حذفها؟ مين قالك إن محدش يتكلم عنها؟ يا معلم مش معنى إنك ما شفتش يبقى محدش يتكلم يعني.